Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bienvenue dans cette nouvelle vidéo concernant la coloration de grammes ou bien le principe de la coloration de grammes. Donc, avant de mettre le principe de la coloration de grammes, je suis à la taxonomie. Il y a la science du classement des individus, donc la taxonomie est appelée la science du classement des individus. Il y a la science du gène parce que la classification des individus ديالنا. Donc كيجدوا les individus على حسب الرسمبلونس، النسبة ديال التشابه بيناتهم، كيحطوهم مثلا في واحد الجروب، مثلا في واحد لو جونغ. المهم وثبوهم على حسب لي جروب لي جونغ سميتو لي زومبرونشمون لي كلاس. المهم داكشي ديجا شفناه في لا فونيستيك وفي الفلوريستيك. دونك هو العالم اللي اكتشف لنا ولا بيان هو اللي دار هاد لا كولوراسيون اللي سميتو هو غرام. دونك داكشي اللي سمات لا كولوراسيون دو غرام. بالنسبه للبرانسيب هو هنايا بحال قلتي لي زيتاب فاش كنديرو هاد لا كولوراسيون دو غرام. لا كيكون عندنا جوج ديال لي باكتيري. المهم كنشوفو الكومبورطمون ديال كل بكتيري. ديجا حنايا كيكون عندنا دي بكتيري كنعرفوش لا غرام بوزيتيف لا غرام نيجاتيف، كنحطوهم كنديرو ليهم هاد لي زيتاب هنايا. الا كانت بوزيتيف هو الريزولطا ديالنا، الا كانت نيجاتيف كيخرج لنا بحال هكا. الوغ كما قلنا على لا كولوراسيون دو غرام قلنا كتعتمد على لا كونستيتيسيون ديال لا باغوا بكتيريان. بالنسبه لا باغوا كما تنعرفو من لي رول ديالها il confère à la bactérie sa forme. Donc كتعطي هذيك لا فورم ديالها، ديك لا فورم اللي كنشوفو عليها لا بكتيري ديالنا هي من ديك لا باغوا اللي دايره بها. en plus la rigidité, sa rigidité et sa résistance aux pressions. Donc كتعطيها المقاومه للضغط، pression osmotique interne des bactéries sec à 20 atmosphères. Donc ceci est assuré par la présence d'un polymère spécifiquement bactérien, le peptidoglycan. Et voilà le peptidoglycan. Je t'enlève le peptidoglycan. Voilà la molécule associant une partie glucidique et une partie peptidique. Donc voilà la molécule qui a une partie glucidique ou la partie peptidique. Alors بالنسبة للبرانسيب ديال لا كولوراسيون دو غرام اللي قلنا كدير لنا في بليزيور ايتاب، كناخدو البكتيري ديالنا كنديرو ليهم واحد لا كولوراسيون. نديرو واحد لا كولوراسيون ب لو بروميير كولورون اللي هو لو كريستال فيولي. ها هو دابا الكريستال فيولي او بيان سي في. ابري فاش كنديرو هاد الكريستال فيولي كنديرو لا فيكساسيون ديالو بواحد الموردون اللي هو لو ليغاب اللي هو كيتعتبر واحد لو فيكساتور دو كولورون. دونك كندير واحد لا فيكساسيون. ابري كنحصلو على دي سيلول فيوليت ou bien دي بكتيري فيوليت. لا تروازيام ايتاب كنديرو لا ديكولوراسيون. دونك كنديرو لي بكتيري ديالنا ou bien كنعرضوهم واحد لا سوليسيون ديال ليتانول اللي كدير لينا لا ديسوليسيون ديال لي ليبيد دو لا باغوا. دونك كنديرو لي بكتيري ليتانول او بوت ديال لا ديكولوراسيون. و ليتانول شنو هو اللي في ديالو هو اللي كيدير لينا لا ديسوليسيون دو ليبيد دو لا باغوا. ابري لا ديرنيير ايتاب كنستعملو واحد لو دوزيام كولورون اللي هو لو سيفرانين ou bien لو سافرانين. ابري كنشوفو على حسب لي بكتيري الا بقاو عندنا لي بكتيري بالنسبه للحاله الا بقاو عندنا لي بكتيري اون كولوراسيون فيوليت كنقولو عندنا اون بكتيري غرام بلس. ولا عندنا واحد لا بكتيري اللي هي غرام بحال قلتي روج كنقولو غرام موان، اون بكتيري غرام موان. Alors, بالنسبة les lipides membranaires sont de type ester. Donc c'est actuellement lui qui prédomine. La paroi contient
peptidoglycan. Mais selon la nature, on distingue deux grands types de bactéries. Donc, على حسب ديك بحال قلنا البورسونتاج ديال البيبتيدوغليكان اللي كاين هنا في لاباروا كنلقاو جوج ديال لي تيب ديال لي بكتيري. الاول هو لي بكتيري à gram positif, donc leur paroi est riche en peptidoglycan, donc فيهم واحد الكمية ou bien واحد البورسونتاج كبير من البيبتيدوغليكان في لاباروا ديالهم. بالنسبة للدوزيام تيب les bactéries à gram négatif, leur paroi est pauvre en peptidoglycan, donc ما فيهمش واحد النسبة اللي هي كبيرة مقارنة مع le gram positif. Donc بالنسبة la paroi, elle est présente chez toutes les espèces à l'exception des mycoplasmes, donc les mycoplasmes معندهمش la paroi. Elle entoure les bactéries et constitue la structure constante la plus externe. Donc les parois épaisses et denses sont presque uniquement du peptidoglycan, ou bien chez les bactéries gram plus نقدروا نلقاو تقريبا 95% بالنسبة لي كونستيتيون 90% بالنسبة البورسونتاج ديالها بالنسبة للغرام بلس ou murine ou encore mycopeptides, donc les différents noms بالنسبة للبيبتيدوغليكان de structure lamellaire. Ce sont des chaînes glucidiques reliées par des peptides associés à des acides thyroïques. Donc بالنسبة لي قلنا لي بكتيري gram plus la paroi ديالهم إلا كتكون من 95% من البيبتيدوغليكان. بالنسبة لي parois fins et lâches sont constituées d'une fine couche de mycopeptides plus lâche, ou bien une fine couche de peptidoglycan recouverte d'une membrane séparée de la membrane plasmique par l'espace périplasmique. Donc on a l'espace بين la membrane plasmique ou dit que la couche ديال peptidoglycan. Alors la paroi détermine la forme de la bactérie, la protège et un passage obligé pour les échanges avec le milieu extérieur. Elle est antigénique. Donc quand on a وصلنا la fin de la vidéo, قبل ما نساليو غادي نديرو واحد لا ريكابيتولاسيون ديال هاد لا كولوراسيون دو غرام. دونك كنجبدو لي بكتيري كما قلنا كنديرو ليهم لا فيكساسيون par la chaleur. Après كنديرو ليهم واحد لا كولوراسيون par le premier colorant اللي هو le cristal violet CV. Après باش كنديرو ليهم هاد لا كولوراسيون كنديرو لا stabilisation ديال هاد الكولورون par واحد le fixateur اللي هو le Lugol. Après كنلقاو كنحصلوا على دي بكتيري اللي هما ou bien دي cellules اللي هما violet في الكولور ديالهم. Après كنعرضوهم لواحد لا ديكولوراسيون par l'alcool. في الحالة كنستخدمو بان كنستعملو l'éthanol اللي كيدير لنا لا ديسوليسيون ديال لي بيبتيد دو لا ممبران، كيدير لهم لا ديسوليسيون بالنسبة لي بيبتيد ديال لا ممبران. ابخي كنديرو une autre كنديرو واحد الكولورون لو دوزيام كولورون اللي هو لو سافرانين لو فيشين ou bien لو سافرانين على حسب. ابخي اللي هو لا كولوراسيون ديال لو جو روج. دونك بالنسبة لي غرام بوزيتيف غنتحصلو على دي سيلول فيوليت، بالنسبة لغرام نيجاتيف غنتحصلو على دي سيلول روج. دونك بالنسبة لي غرام بلس كما قلنا اللي فيهم واحد الكيمياء مهمة بالنسبة للبيبتيدوغليكان في لابارو ديالهم. باش كنديرو ليتانول كيكون عندنا واحد باش كنديرو دي سوليسيون دي ليبيد يكون عندنا ديجا كونستيتيسيون
والليبيد كتكون قليله. دونك يكون عندنا دي بور اللي هما واحد العدد قليل ديال لي بور. باش كنديرو هاديك باش كيتحيد هذيك لو ليبيد كيخليوه في بلاصتهم دي بور. بالنسبه لهاد الحاله مثلا غناخدو جوج ديال لي بور بالنسبه للغرام بوزيتيف بالنسبه للغرام نيجاتيف. دونك كما قلنا فيها واحد البورسونتاج صغير ديال البيبتيدوغليكان لا باور. دونك غيكون عندنا لا بلوبار كيكون عندنا لي ليبيد لا باور ديالها. دونك فاش كنديرو ليتانول ديال لا ديسوليسيون ديال لي ليبيد كيطرى لينا كيتحيدو ديك لي ليبيد وكيبقاو لينا دي بور. مثلا غناخدو 10 ديال لي بور بقاو لينا 10 ديال لي بور في بلاصه دوك لي ليبيد ديالنا. دونك فاش كيخرج دونك بالنسبه للغرام نيجاتيف كيخرج لو كولورون كريستال فيولي دغيا كيخرج لينا وكيدخل لوطر كولورون. بالنسبه للغرام بوزيتيف كيطرى العكس كيكون عندنا واحد الغوطات في لا ديكولاسيون. دونك كتعطل لا ديكولاسيون. مثلا غناخدو واحد المثال بسيط في الحاله ديال لونفي. مثلا حطينا واحد لونفي فيه 300 طالب وحلينا ليهم واحد الباب غيكون عندنا واحد انا غنستغرق واحد المده فاش غادي نديرو الديشارج ديال لونفي باش غادي نخليو لونفي. بينما الا حطينا ليهم 5 ديال البيبان ولا مثلا 6 ديال البيبان غادي يخرجوا دغيا. دونك داكشي اللي كيطراني هنايا على حسب لو كونستيتيوسيون اونلي دونك لا كونستيتيوسيون ديال لا ممبران وفاش كنديرو ليتانول فاش كيدير لنا لا ديسوليسيون ديال لي ليبيد شحال من بور كاين عندنا وكيدير لنا لا ديكولاسيون. بالنسبه للغرام بوزيتيف كيكون واحد الغوطات في لا ديكولاسيون كيتعطل. داكشي علاش كنلقاو في الفان ديال الاكسبيريونس دي سيلول اللي باقي هما فيوليت. بالنسبه للغرام عندنا بزاف ديال لي بور دونك كتكون عندنا واحد لا ديكولاسيون رابيد شي لي غرام وبالتالي غنكونو سالينا بون شونس. التوفيق ان شاء الله.